موزو وإيناس اتجوزوا، ولكن يقال إنه زواجهم عبارة عن تمثيل أو fake أو أبصر شو هو. فاليوم اجينا لنكتشف الحقائق. فلهيك قبل ما نبدأ بالفيديو انزل اشترك بالقناة وفعل زر الجرس وبس، خلينا نبلش بالفيديو. Let's go. بتبدأ القصة يا اخوان من قبل 5 ايام. نزل موزو، موزو هو اسمه، نزل موزو اغنية مهرك ذهب، صارت على جميع المنصات. Okay. ومن خلال هذا الفيديو اعلن عن زواجهم. تمام، موجودين وين؟ بالبلدية. ركزوا على هاي الكلمة، okay. وغد نزل فيديو ثاني اللي هو عن زواجهم. طبعا انا راح اغني لكم الاغنية بسبب ال copyright. يا قلبي ويا حبي ويا قلبي يا قلبي، بس عشانك بينزل نجوم بنزل. خلاص بكفي، خلينا نشوف التعليقات. كل هذا تمثيل. تمام. بحس الطرحة لون والفستان لون، وفعليا يا اخوان انا انتبهتوا انه الفستان لون والطرحة لون، بس بحس ما له دخل، يعني عادي ممكن هيك طلعت معهم. كلام كارولين صحيح، ويظهر هذا كله تمثيل واحنا نتابع ليل نهار. شوف شو رد عليه قطيع. مين كارولين؟ كارولين يا اخوان هاي البنت طلعت وقالت انه انتو كله اللي عملتوه تمثيل، وهذا كله تمثيل وما في اشي من هذا الاشي وابصر شو. خلينا نشوف فيديو كارولين. انت يا القبلي يا الشايط يا العايط. لا دقيقة، خلينا نقدم، خلينا نقدم. مكتوب في فرنسا، في فرنسا كامل كاين اسموات هون، اسمواتهم في الجريدة موزو وإيناس ما كانش اسمهم في البلدية. اللي فهمته من هذا الموجود انه هي كاينة رايحة على البلدية بتسألهم موزو وإيناس موجود اسمهم بالبلدية. بالعادة بفرنسا هم عاملين الزواج بفرنسا اتوقع، بالعادة بفرنسا بيكون مكتوب اسماء المتزوجين، okay، يعني موجود اسمائهم. وغتهم صورة موزو وإيناس، حكوا لها هذولا اجوا صوروا فيديو كليب. ركزوا على كلمة فيديو كليب، هم اصلا اعلنوا عن زواجهم من خلال فيديو كليب. حطت رقم البلدية 04. Okay، نروح نجرب هون على البلدية. Okay، خلينا نجرب هون. صح، تذكرت يا اخوان معيش رصيد. انا بدي افهم شغلة، كارولين شو دخلها؟ بشكل عام جد بالمنطق، هي اختهم، صاحبيتهم، ابصر شو دخلها؟ قد ايناس كان أنا حرة نفسي. بالضبط، هي حرة نفسها، تتزوج ما تتزوج، انت شو دخلك؟ ردت، طلعت كارولين ردت مرة ثانية. في les commentaires الدفتر العائلي نعم يرفدوا السود والازرق. هون شو قالت يا اخوان؟ انه لازم يكون الدفتر لونه ازرق. طب عادي، ممكن هي حطت قررت تغير اللون. تمام، خلينا نشوف التعليقات. وهي طلبت من التعليقات اللي عايشين بفرنسا يردوا. انا عندي اخضر، في ناس عندها اخضر. Okay، لا اختي انا تزوجته في فرنسا هزيته في دقيقة. ايش؟ هزت ال حلو. انا عقدت مع فرنسي. ايش؟ انا عقدت مع فرنسي في فرنسا واعطوني فم، اعطوني فم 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 فم. ايش اعطوكي فم فم؟ دفتر عائلي لونه ابيض ومير هو لي عقده. اللي فهمته انه يعني العقد كان الدفتر لونه ابيض، لا ازرق ولا اخضر. غدا طلعت مرة ثانية وقالت اتحداك تطلع العقد، اتحداك. Okay، اتحداك تطلع العقد، اتحداك. مبدئيا يا اخوان شوفوا هذا الفيديو. على رسول الله، على رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. زوجيني، زوجيني نفسك، نفسك على كتاب الله، على كتاب الله وسنة، وسنة رسوله، رسوله محمد، محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. شجعي قولي له زوجتك، زوجتك، زوجتك نفسي، نفسي على كتاب الله، على كتاب الله وسنة، وسنة رسوله، رسوله محمد، محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. هذا الإجابة والقبول والشهود، وإن شاء الله على المهر والصداق الذي اتفقت. نتيجة التحقيق طلعت معنا، طبعا لبسنا البراية عشان بين حالنا محققين. بالنسبة لإلي زواجهم بحسه صحيح، تمام، وكارولين في منه حكيها منطقي، ولكن بالنسبة لموز وإيناس أنا بحس زواجهم صحيح. ليش؟ أول شيء الفيديو أخذتكم إياه أشهر قدام الناس، تحق له زوجته شرعيا ودينيا لإله زوجته. حكي كارولين في منه منطقي، ليش؟ لأنه هي قالت إنه بالبلدية لما رنت عليهم قالوا لها إنه قاعدين يسووا فيديو كليب، وفعليا هم لما فيديو كليب قالوا إنه فيديو كليب نشروه مع يوم زواج باعتبار إنه الزواج فيديو كليب. فما ندري رأيكم بالتعليقات. وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى الفيديو عجبكم. لو عجبكم الفيديو بتمنى من الكل يا اخوان انزل حط like حبيبي، انزل حط like واشترك في القناة وفعل زر الجرس. بس.